بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا التلاميذ ديال السنة الأولى بكالوريا مع فيديو جديد في الدرس ديال اللوجيك المنطق وبالضبط في البرهان بالترجع لا ريكورونس. كنا ديجا في فيديو لخصنا فيه بريفمون شنو هو البرهان بالترجع ودرنا دو زيكزومبل. اليوم ان شاء الله غنديرو 3 زيكزومبل كيعتمدوا على لا ميم تكنيك باش تضبطوا هاد لا تكنيك هادي. من بعد غنزيدو دوط فيديوهات ان شاء الله لدوط تكنيك. إذن التكنيك هي فاش كيقولك ديفيزيبل باغ ان نومبر. هادي 17 ديفيزيبل هذا ديفيزيبل باغ 17 غير الكتابة مختلفة. 17 هي قسم هاد العدد، يعني هاد العدد هي قبل القسمة على 17 لا ميم كيسيون فيهم كاملين. فاش تكون هاد القوة ويقبل القسمة فكاينة واحد التكنيك خصك تضبطها. نبداو ليكزومبل الأول. ما معنى 4 puissance 1 plus 6n moins 1 divisé par 9؟ يعني كتكتب على شكل 9 في شي حاجة. إذا باغي نبينو montrons que 4n plus 6n moins 1 est égal à 9k. Pour n est égal à 0. هادي هي ليطاب الأولى في البرهان بالترجع. غنعوض n بزيرو، غتولي 4 أس 0 زائد 6 0 moins 1 est égal à 4 puissance 0 هي 1. هادشي 0 moins 1 moins 1 هي 0 و 0 راه هو 9 في 0. إذا l'expression est vraie pour n est égal à 0. كتكتبها. Donc l'expression est vraie pour n est égal à 0. Maintenant, l'étape الثانية, supposons que 4 puissance n plus 6n moins 1 est égal à 9k et montrons que je remplace n par n plus 1. Enfin, je dis 4 puissance n plus 1 plus 6 facteur n plus 1 moins 1 كتساوي 9 في شي عدد غنسميها هاد المرة كابرين. نسامبليفي هاد ليكسبرسيون اللي باغي نبين. 4 n زائد 1 زائد 6 n نشرنا زائد 6 ناقص 1 هي زائد 5 ستساوي 9 كابرين. إذا جي سوبوزي هادي عندي وباغي نبين هادي. إذا غنطابق دابا من هاد ليكسبرسيون هادي غنقول اون 4n plus 1 plus 6n moins 5 كتساوي. دابا من هادي خصني نوصل لهادي 4n plus 1 خصني نوصل ل 4n. فهادو كامل غتخدم بهاد القاعدة هادي في القوى. a puissance m plus n هي a puissance m fois a puissance n. هادي قاعدة في القوى خصك تكون ضابطها. إذا هاد 4 n زائد 1 غنفككها هي 4 أس n في 4 أس 1 اللي هو 4 زائد 6n moins 5. وهاد المرحلة اللي جاية دابا هي اللي صعيبة شوية دابا في هاد النوع من لي زيكزومبل. عندي هنا هذا مضروب في 4 وأنا باغي نوصل لهاد الشيء. كيفاش غنتخلص دابا من هاد 4؟ كاين اللي يقول لي نعمل ب 4 غتبقى لي 4 أس n. وكيلا عملتي هنا ب 4 واش هذا كاين فيه 4 هذا فيه 4؟ لا. وتا لا عملتي ب 4 واش غطيح في هادشي؟ لا عملتي ب 4 غطيح ب 4 عامل 4 أس n. فين هي ديك زائد 6 n ناقص 1 خصني نوصل ليها. هنا كتخدم واحد التكنيك كتزيد وكتنقص. شوف واش غندير 4 في 4 أس n غنغير الترتيب زائد غنزيد شي عدد باش إلا عملت ب 4 نحصل على 6 n. شنو هو العدد إلا عملت ب 4 نحصل على 6 n؟ هو 4 في 6 n هي 24. إذا غنزيد 24 n. كاين يقول لي مازال ما فهمتش. 24 n إلا عملتي هنا ب 4 اش غيبقى لك؟ غتبقى لك 6 n هي اللي باغي نوصل ليها. غتقول لي ملي جبتي 24 اصلا ما كايناش هنا. انا غنوريك زدتها وغنقصها من بعد. إلا بغينا ناقص 1 من بعد ما نعمل ب 4 خص يكون عندي ناقص 4. هاي ناقص 4 إلا عمل دابا ب 4 هنايا راه غنطيح في هادشي 4 عامل هادشي علاش زدت داكشي اللي زدتو. دابا داكشي اللي زدتو خصني نقصو. زدت 24 n خصني نقص 24 n. نقصت 4 خصني نزيد 4 وداكشي اللي كان عندي هنا مخصنيش ننساه. فهذا 4
في 94 هي هادي، هاد السائن هي هادي، وهاد ناقص 5 هي هادي. داكشي اللي كان عندي راني خليتو وزدت هذا ونقصتو ونقصت هذا وزدتو، إذا ما غيرت والو مزيان. دابا هادو غنعمل فيهم بربعة، إذا 4 فاكتور غيبقى ليا هنا 4 أس ان زائد عملت ب4 غتبقى ليا 6 ان، عملت ب4 يبقى ليا ناقص 1. وداكشي الآخر غنحسبو ناقص 24 ان زائد 6 ان هي ناقص 18 ان زائد 4 ناقص 5. كاين شي حاجة ماشي هي، كاين شي حاجة ماشي هي. مزيان انتبهت لهنا، عندي هنا زائد ودرت هنا ناقص، نديرها زائد زائد زائد. إذا 4 زائد 5 9 يساوي هذا اش كيساوي حسب افتراض الترجع ليبوتيز دو ريكورونس كيساوي 9 كا. إذا 4 كي نعوضو 9 كا ناقص 18 ان زائد 9. ايوا ديما تذكروا معايا اش باغي نوصل، باغي نوصل 9 في شي عدد. إذا 9 عامل شي تخربيقة، 9 9 9 9 كاينة فيهم كاملين. إذا 9 فاكتور 4 k moins 2 n plus 1. هادشي هو 9 في شي تخربيقة غنسميوها كابريم. إذا انطلقنا من هذا وصلنا 9 كابريم، وهو داكشي اللي باغي نبين. لاحظتوا التكنيك باش خدمنا، حاولوا تعاودوا داك المقطع باش تفهموا اجدز من هنا لهنا واجدز من هنا لهنا. هذه هي المرحلة اللي صعيبة شوية في التمرين. نمسح باش ندوزو ليكزومبل الثاني، غندير تقريبا لا ميم تكنيك في لي 3 زيكزومبل، غير كتختلف واحد شوية. غنجبو دابا نشوف ليكزومبل الثاني غتختلف واحد شوية، ولكن سي لا ميم تكنيك. Alors maintenant, montrons que 3 جوج n زائد 1 زائد جوج n زائد جوج كتساوي 7 k. Alors pour n est égal à 0. Alors 3, 2 fois 0 plus 1 plus 2, 0 plus 2. هادشي 0 plus 1 هي 1. 3 puissance 1 هي 3. 0 plus 2 هي 2. 2 puissance 2 هي 4. عطيني 7 اللي هو 7 في 1. إذا l'expression est vraie pour n est égal à 0. Maintenant, supposons que هادشي et montrons que نعوض n زائد 1. وخصها تساوي 7 كابرين. ونسامبليفي هادشي اللي باغي نبين. 3 نشر جوج ان زائد جوج زائد 3 زائد جوج ان زائد 3 كتساوي 7 كابرين. غنطلق عاوتاني من هادي. وغادي نوصل لهادشي. إذا هاد زائد 3 هادي معكشاني، فغنخدم بهاد لا ريغل هادي. إذا 3 جوج ان زائد 1 اللي عندي في 3 أس جوج. لا ميم باز غنجمع لي زيكسبوزا زائد نخدم لا ميم تكنيك عاوتاني. بغيت ان بلس 2 جوج ان بلس 2 فوا جوج أس 1. نجمع لي زيكسبوزون غنطيح هاد ليكسبوزون هذا ايكال 3 أس جوج 9 مضروبة في 3 جوج ان زائد 1 زائد جوج أس 1 هي جوج مضروبة في جوج ان زائد جوج. أتقول لي تعنكشات دابا المسائل، عندي هذا زائد هذا ها هو ولكن كاين هاد 9 مضروبة هنا وكاين هاد جوج مضروبة هنا. هنا فين غتجي تكنيك جديدة، خصك تنتبه بأن 9 هو 7 زائد جوج. تقول لي علاش غنتبه بلي هي 7 زائد جوج؟ أنا باغي نوصل ل 7 ديفيزيبل باغ 7. إذا واحد 7 هنا زوينة ليا، وديك زائد جوج اللي غتخرج لك من بعد ما تنشر جوج مع جوج اللي عملتي بهم غطيح في هاد ليكسبرسيون هادي. أنا غنوري لكم دابا. دونك 9 هي 7 زائد جوج مضروبة في 3 جوج ان زائد 1 زائد جوج في جوج ان زائد جوج. غنشر دابا 7 في هذا زائد جوج في هذا
زائد هذا ما قصتوش جوج في جوج ان زائد جوج. الوغ هاد السبعة في هذا زوينة ليا منقيسهاش حيت سبعة في شي حاجة وانا باغي سبعة في شي حاجة. زائد هنا كاينة جوج غندير جوج عامل ثلاثة جوج ان زائد واحد زائد عملنا بجوج غتبقى لي جوج ان زائد جوج. هذا قلنا زوين ليا منقيسوش زائد جوج في عقلوا معايا هذا شنو هو هذا اللي اش كيساوي 7 كا حسب افتراض ترجع ليبوتيز دو ريكورونس. بانت لي 7 مع 7 فندير 7 عامل 3 جوج ان زائد واحد زائد جوج كا وهذا هو كا بريم. اذا زائد 7 كا بريم وهو داكشي اللي باغيين نوصلو ليه. Alors, on a montré par occurrence que l'expression est divisible par 7. ونمسح نرجع نكمل l'exemple الثالث. Alors, l'exemple الثالث باغي نقول ان هذا كيساوي 17 كا. Montrons que 3 fois 5 2n plus 1 plus 2 3n plus 1 est égal à 17 k. Alors, pour n est égal à 0. 3 fois 5, 2 fois 0 plus 1, plus 2, 3 fois 0 plus 1, كتساوي. Alors 2 fois 0 c'est 0, plus 1 هي 1. إذا l'exposant هنا 1 هي 5 أس 1 هي 5. نضربها في 3 15 زائد 0 زائد 1 هي 1. 2 أس 1 هي 2 كتساوي 17 اللي كتساوي 17 fois 1. Et l'expression est vraie pour n est égal à 0. Supposons que هذه et montrons que نعوض n زائد 1 3 5 جوج n زائد 1 زائد 1 زائد 3 أو جوج 3 n زائد 1 زائد 1 خصها تساوي 17 فوا شي عدد كابلين سامبليفيها 3 فوا 5 2n plus 2 plus 3 إلا نشرتي plus 1 هي plus 3 إلا نشرتي هنا 2n 2 fois 1 هي 2 plus 1 هي 3 plus 2 la même chose 3n 3 plus 1 هي 4 كتساوي 17 كابرين. غنطلق من هذه قلنا 3 5 2n plus 3 plus 2 3n plus 4 وخصني نسامبليفيها باش نوصل لهادشي اللي سوبوزيت. لاحظتوا هنا 2n plus 1 وهنا 3n plus 1. Les exposants sont mis simplifiés واحد شويه بهاد la règle des puissances. Alors 3 fois 5 2n plus 1 fois 5 2 2 plus 1 هي 3 plus 2 3n plus 1 fois 2 puissance 3. إذا جمعتي les exposants 3n plus 1 plus 3 3n plus 4 مزيان 5 كاري هي 25 وهذه نخليها. كاين اللي غيقول لي علاش ما حسبتيهمش 25 فوا 3 ما حسبتهاش لان باغي انا هاد 3 في 5 2 بلس 1 شتا باغيها فما نضربش هذا في هذا بغيت هادي تبقى هكذا زائد 2 بويسونس 3 هي 8 فوا 2 3 بلس 1 مزيان. هادي هي بانت وهادي هي بانت ولكن هنا لاصون بيناتهم مباشرة. هنا كاينه 25 وهاد لو يدير ليا مشاكل. خصك نتا ان 25 هي 17 بلس 8 بحال التكنيك اللي درنا اللي فاتت في ليكزومبل اللي داز. اذا 17 بلس 8 هي 25 فوا 3 فوا 5 2 بلس 1 وهذا ما غنقيسوش. نشرح دابا 17 3 5 2 بلس 1. كاين اللي غيحسب عاوتاني ولا 17 في 3 ويحسبها غتبقى 51 واقيلا. كاين لا انا بغيت 17 راه بالنسبه ليا 17 فما نحسبش داكشي اللي فيه 17 بلس 8 في هادشي 8 فوا 3
fois 5, 2n plus 1 plus 8 fois 2 3n plus 1. عاوتاني انا ما حسبتش علاش، حيت بغيت 8 مع 8 باش نعمل بها باش يبان لي هذا وهذا اللي هو هادشي. اذا هاد 17 ما نقيسهاش، وهنا 8 عامل غتبقى لي هاد ليكسبرسيون هادي اللي عملتي تما. اذا 3 fois 5 2n plus 1 plus 2 3n plus 1. هادشي ما غنقيسوش كالعادة، بليس 8 فوا قلنا هادي اللي هي 17 غنعوضها. وعلاش درنا هادشي كامل؟ باش تبان لي 17 مع 17 باش نعمل بها 17 فاكتور. غيبقى لي هنا 3 فوا 5 2n بلس 1 وغيبقى لي هنا 8 إيكالا هادشي كامل غنعوضو كابريم. إذا ولات عندي 17 فوا كابريم، وهنا كتبت هاد ليكسبرسيون كتساوي 17 كابريم. هو هادشي اللي خصنا نبينوه. Alors on a montré par occurrence que 17 divise هادشي. إذا راه كتلاحظوا تقريبا لا ميم تكنيك كتعاود فاش كيكون هاد لا ديفيزيبيليتي وهاد لي بويسونس هنايا، راه خصك تصل بهاد لا ريغل هادي وخصك تنتبه لهاد التكنيك ديال انك ديكومبوزي داك العدد باش تبان لك داك اللي كتقلب انه يكون مقسوم عليه ويبان لك لو ميم فاكتور فتعمل به فتوصل ليبوتيز دو روكيرونس. يعني كتبان هاد التكنيك تكون ضبطات. نشوفكم فيديو جاي نديرو فيه اون اوتر تكنيك. السلام عليكم ورحمة الله.